هنبدأ إن شاء الله الكورس الخاص بالتليكوميونيكيشن فاندمنتالز اللي هي أساسيات الاتصالات اللي كانت اللاسلكية أو السلكية. أول حاجة طبعا هنبدأ بالشابتر الأولاني عندنا وهو Introduction للتليكوميونيكيشن. الشابتر ده مهمته كلها إن احنا نعرف المجال بتاعنا بيركز عن إيه. هيدينا مقدمة، هيدينا بعض التفاصيل اللي احنا لازم نكون عارفينها عن التليكوميونيكيشن. طبعا هيكون في كلام نظري كتير، عشان كده انا بعتبر ان الكورس فيه اجزاء هتصلح لغير المتخصصين وفي اجزاء هتصلح للمتخصصين فقط. الاجزاء اللي هتصلح للمتخصصين فقط طبعا هي من ضمنها مثلا ان احنا لو بنتكلم على معادلات او بنتكلم عن بعض الحاجات العلمية صرف مثلا. جينا بعد كده هنتكلم ان شاء الله على الاشارات والحاجات دي كلها. فمن ضمن الامثلة مثلا احنا ممكن نتكلم عنها، ممكن نتكلم عن الاشارات والانظمه بتاعتها signals and a system. طبعا المجال ده لاي حد متخصص عارف ان دي ماده كامله، وعارف ان الماده دي كمان حتى احيانا بتنقسم لجزئين. يعني بتنقسم الاول للجزء الخاص بالسيجنالز اللي انت بتتكلم على السيجنالز، وفي جزء خاص بعد كده بنتكلم عن اللي هو الديجيتال سيجنال بروسيسنج او الدي اس بي او السيجنال بروسيسنج في العموم، ايا كان اسم المسمى اللي انت بتعرفه من خلاله. فطبعا احنا بيكون انت عارف الجزء ده، عارف ان انت ده للمتخصصين. بس في العموم لا نتطرق للحته دي زي ما قلنا. هو الجزء الغير متخصصين ده بيديك اساسيات الاتصالات، بحيث انك تكون عندك المعلومات اللازمه في مجال الاتصالات. ايه المعلومات اللي يكون عندك من الاخر كده؟ الثقافه العامه. تمام. نبدأ في أول حاجة الشابتر الأولاني. الشابتر الأولاني هنتكلم من خلاله عن أول حاجة خالص التعريفات التعريف والأهمية بتاعة التليكوميونيكيشن. بعد كده هنتكلم عن تاريخ التليكوميونيكيشن اللي حصل اوفر فيو في العموم عن أنواع الكوميونيكيشن نتورك اللي هي شبكات الاتصالات بتاعتنا أنواعها. بعد كده بعض الابليكيشنز اللي احنا بنستخدمها في التليكوميونيكيشن. أول حاجة نبدأ ب التعريف والاهميه بتاعت التليكوميونيكيشن. هو بيقول لك ان التليكوميونيكيشن في العموم هي بتفوكس، يعني بتركز على ايه؟ بتركز على الديزاين وتركز على البيلدينج بتاع الحاجه. بس مهم عندها طبعا ان يكون الجزء ده فعال، ويكون الافشنسي بتاعته عاليه، يعني فعال والكفاءه بتاعته عاليه طبعا. وبيقول لك ان الحاجات دي من ضمنها مثلا سبلايس. من ضمن طبعا سبلايس، طبعا انت ما ينفعش انك تبعت نظام كامل اسمه ساتلايت، قمر صناعي كامل مكلفك مليارات الدولارات في العموم او ملايين الدولارات حسب نوع المشروع، بيفرق التكلفة. ملايين الدولارات ما ينفعش بعد ده كله انه يطلع. مش هقول لك المشكله في الاطلاق دلوقتي، انا ماليش دعوه بمشكله الاطلاق دلوقتي او الاطلاق بيظهر ازاي او الصواريخ، ما بتكلمش على الحته دي. بتكلم انك بعد ما ترسله مثلا تحصل مشكله في الارسال، فيكون الارسال حرفيا انت بتعمل الارسال، بتيجي ترسل انت الحاجه تلاقي ان الارسال بتاعك ملغوش مثلا. بعض الانظمه بتاعت الاتصالات اللي معموله ما تصممتش صح، فبالتالي ما بيوصلنيش بعد كل اللي احنا عملناه ده كله ما بيوصلنيش اللي انا عايزه صح. بيوصلني صور، ماشي انا عايز صور، وبيوصلني صور من القمر، وبيوصلني كل حاجه، بس حرفيا صوره ملهاش اي معنى. طبعا الفايبر هو من ضمن الحاجات اللي جايه في المستقبل. فايبر اوبتكس اللي هي الالياف الضوئيه طبعا. الالياف الضوئيه طبعا دي من الحاجات المهمه طبعا. والوايرلس نتورك من ضمن الحاجات المهمه في العموم. الاتصال العالمي، الجلوبال كونكتيفيتي. طبعا طبعا عشان نضمن ان احنا يكون عندنا اتصالات، كل ده احنا بنعمله ليه؟ بننهانس او بنحسن في بنحسن في الداتا ترانسميشن. وده على فكره سبيد. دي من ضمن الحاجات اللي احنا مثلا المفروض لما نيجي نتكلم نبقى عارفين حاجه مهمه جدا، يعني ان دي من ضمن الحاجات اللي بيتروج ليها لاي حاجه جديده. يعني مثلا لما اجي مثلا اكتر الناس تعرف عن حاجه تقول لك ايه؟ تقول لك ال 3 جي، ال 4 جي، تقول لك ده اسرع. تمام. يقول لك السرعه اعلى، اللي مش عارف. بس هو ما يعرفش حاجه عن المعلومه غير كده. يعني هو مثلا منتظر ال 5 جي عشان السرعه اعلى. ما لا، ال 5 جي مش مجرد سرعه عاليه. يعني دي من ضمن الحاجات اللي محطوطه تحت لو انت ملاحظ
ان احنا بنركز على الاكيورسي بتاعتنا او طبعا احنا اي حاجه فيها نتورك وفيها انترنت والكلام ده كله طبعا احنا مش عايزين نتكلم كتير، بس في العموم اي حاجه بنتكلم عليها في طالما اتصلت بالانترنت فاحنا عايزين سكيورتي من الاخر. تمام. وعلى فكره دي من مميزات هنعرفها بعد كده ايه السكيورتي ده بقى عندنا افضل امتى وتحسن امتى، بس ده هندرسه بعد كده. بعد كده بنيجي نتكلم عن حاجات زي الاي او تي طبعا السكيورتي. طبعا احنا اتكلمنا في حته معينه ونسينا برضو نذكر بعض الحاجات اللي تديلك مثال بسيط عن ليه احنا بنتكلم على الافشنسي بتاعه النظام. احنا قلنا ان احنا صممنا النظام وعملنا بيلدينج للنظام وعملنا كل ده. ايه بقى موضوع الافشنسي ده؟ انت عايز ايه دلوقتي؟ ايه الكفاءه بتاعتك او ايه الفعاليه بتاعتك اللي انت بتتكلمني عنها دي؟ ايه بص يا باشا، لو احنا عندنا مثلا من ضمن الحاجات كان في شركه جت فتره معينه وجت عملت نظام، يعني أو مش نظام، يعني هي عملت ايه؟ عملت جهاز يعني في العموم بدون ذكر اسماء. فجه الجهاز ده رغم ان الشركه شركه كبيره وشركه عالميه، ورغم كل ده جه الجهاز ان هو عنده مشكله. كانت المشكله باختصار، رغم ان الجهاز كان التصميم بتاعه جامد، يعني كان فعال جدا والتصميم بتاعه فعال والتصميم بتاعه كان حرفيا يقضي على اي منافسه في التصميم، وكان البنيه بتاعته مفروض ان الامكانيات اللي محطوطه فيه امكانيات جباره، ورغم كل ده ظهر عيب قاتل حرفيا اتسبب في خسائر كبيره للشركه. لان الشركه مش خسرت بس من حيث المبالغ اللي اتردت او التليفونات اللي اتردت، لان اتسحب الجهاز من ايه؟ من السوق واتسحب كل ده. الشركه ما خسرتش بس الجزء ده، يعني الشركه لما جت خسرت ما خسرتش بس الجزء بتاع الجهاز اللي اتسحب. يعني انت ما تقوليش انا بعت الجهاز ب 100 فالخسائر بتاعتي هي ال 100، لا، الشركه كمان بتخسر في المؤشرات العالميه والحاجات دي كلها فلوس. ليه؟ لان الثقه قلت. انا عايزك تكون كده، تحط نفسك مكان حد اشترى جهاز، جه يشتري جهاز، الجهاز ده حصل فيه مشكله قاتله فسببت مثلا ان الجهاز بيحصل فيه فرقعه او ان الجهاز بعد فتره بيعطل. هيحصل ايه؟ اول ما تشتري الجهاز من نفس الشركه اصدار تاني رغم ان الشركه دي كانت عالميه، ايه اللي هيحصل فيما بعد؟ اللي هيحصل باختصار ان انت هيكون عندك عدم موثوقيه ومش واثق في الشركه. ليه مش واثق في الشركه؟ خلينا صراحه مع بعضنا، انا حتى لو انت جبت لي جهاز والجهاز ده قعد معايا فتره وعدى الفتره اللي كان الجهاز اللي فات فيها بيحصل فيها المشكله، قلت لك ان الجهاز ده مثلا بيحصل فيه مشكله بعد اسبوع، احنا عندنا الاسبوع، هل انت عندك ثقه ان المشكله اتحلت نهائيا ولا ممكن تكون المشكله اتاجلت؟ مش يمكن المشكلة تظهر بعد شهر، شهرين، 3، 4، 6؟ ما هي دي فترة برضو قصيرة مش كبيرة. خد بالك بالنسبة لي أنا شاري مثلا الجهاز ده غالي. تمام. فطبعا كان لازم ايه؟ لازم نتكلم في الحتة دي، مش بس تعمل نظام، المهم ان النظام ده يكون ذو كفاءة وفعال. طبعا ما رضيتش اتكلم في حته الذو كفاءه وفعال دي من ناحيه الاتصالات عشان ما يبقاش ايه كل المتخصصين، بس لو هنتكلم عليها من ناحيه المتخصصين، ما ينفعش ان انا مثلا اجي اعمل حاجه جهاز ارسال اللي هو الترانسميتر بتاعنا. ما ينفعش. احنا طبعا عارفين ان الاتصالات في العموم هي عباره عن 3 حاجات كده مهمين، بعد كده بنبدا نفصل. هما ترانسميتر ورسيفر وما بينهم ايه؟ اللي ما بينهم ايه؟ شان. طبعا كل الحاجات دي فيها تفاصيل اكتر بس احنا مش هنذكرها دلوقتي. ما ينفعش ان انا اجي اعمل ترانسميتر يبعت اشاره، والاشاره اللي احنا بنبدا نعدل فيها عشان نبعتها زي ما احنا عارفين كمتخصصين، وبنبدا نعمل فيها حاجه اسمها موديوليشن وبنبدا نعمل كل ده ويبدا نعمل. فالحاجات دي كلها بتغير تعتبر من شكل الاشاره اللي بتوصل عند مين. لسه الشانل كمان هتضيف نويز على الاشاره. كل ده بيغير الاشاره عند مين؟ عند المفروض الريسيفر اللي هيستقبل. فهل طبيعي او منطقي ان انا بعد ما اعمل كل النظام ده كله اجي عند الريسيفر مثلا عملت النظام الترانسميتر وارسلت وعملت الشانل وخلاص وعرفت الشانل بتاعي وفعلا ارسلت الاشاره في الشانل، بعد ما جيت اوصل عند الريسيفر ما عرفتش ارجع الاشاره؟ خلاص النظام بتاعك كله غير فعال وغير كفء ان احنا نستخدمه. وطبعا الافشنسي صفر. يعني احنا بنعرف الافشنسي عباره عن ايه؟ الافشنسي عباره عن الاوتبوت على الانبوت. الاوتبوت اللي هو ايه؟ الخارج اللي عندي، الخارج اللي بيخرج لي مثلا وليكن عند شاشه التلفزيون مثلا. انا بعت لك اشاره، الاشاره بتاعتي هتظهر على شاشه التلفزيون. لو جيت قلت لك ان الاشاره بتاعتك اللي انت بعتها لي دي، جيت افتح شاشه التلفزيون لقيت ان الاشاره مش ظاهره قدامي.
ده الاوتبوت بتاعك اهو. فجيت قلت لك كده، يبقى انت كده الاشاره الجوده زي الزفت، الجوده مفيش اشاره. يعني لما اجي اقسم مثلا الاوتبوت على الانبوت هتبقى صفر على ايا كان القيمه بتاعت الانبوت اللي هي مثلا وليكن واحد. هتطلع القيمه بتاعتك كام؟ تطلع القيمه صفر، صفر على اي حاجه تطلع القيمه صفر. نفس الفكره بنبدا نتعامل معاها. طيب انا بعت لك الاشاره بس وليكن الاشاره فيها الجوده مش قد كده، او عايزه محتاجه اجهزه جامده شويه ناس تقابلها، او محتاجه عمليات معقده اكتر، فبالتالي بنبدا نشوف الافشنسي بتاعتك. فبالتالي مثلا الافشنسي احنا بنبدا نشوف ايه الافشنسي المقبوله لظهور الصوره مثلا على التلفزيون. تمام. طبعا الريسيفر بتاعك طبعا اللي هو الجهاز بتاعك اللي انت بتقول عليه ديش. طبعا مفيش عندنا حاجه اسمها طبق كمتخصصين يعني، هي عباره عن انتنه. تمام، اللي هي الهوائي بتاعك. طبعا الاي او تي طبعا من ضمن الحاجات اللي جايه في المستقبل وبقوه. ما ينفعش ان احنا نتكلم وننسى موضوع الاي او تي، لان موضوع الاي او تي هو من ضمن الحاجات اللي هو الانترنت اوف ثينجز، هو من ضمن الحاجات اللي موجوده وبقوه في الاجيال اللي جايه. ليه موجوده وبقوه؟ يعني احنا لما اتعمل بعض الدراسات، كان من ضمن الدراسات اللي احنا اللي بتتذكر مثلا ان الاجهزه هتتضاعف، وبعد كده اتعمل دراسات تانية. لا، الدراسات التانية بتاكد ان الموضوع ممكن يبقى اكتر من انه يتضاعف، يعني انه يبقى مرتين، لا هو ممكن يتضاعف اكتر، يعني ممكن يبقى مثلا 3 مرات 4 مرات في الفتره اللي جايه. طبعا العامل لكل ده طبعا الذكاء الاصطناعي اللي ظهر، اللي بقى ساعد اكتر انك يبقى عندك حاجه، عشان بس الناس تبقى فاهمه الاي تي اللي هو مثلا الاجهزه اللي في البيت اللي هي بتعمل ايه، بتشتغل بشكل ذكي، مثلا زي الاجهزه اللي احنا بنيجي نتعامل معاها نقول له اقفل النور، افتح النور، اقفل الاوضه دي، افتح الاوضه دي، الكلام ده كله. الاجهزه اللي انت بتشوفها ايه، بتشوفها في الاعلانات دي. فطبعا في المستقبل في حاجات، عارف انت اللي هو ايه، في الاول انت بتبقى شايفها اللي هي حاجه تقنيه وجامده ومحدش انت في المستقبل الحاجات دي تبقى طبيعيه. زيها زي مثلا حاجات زي الكمبيوتر والانترنت. كان زمان الكمبيوتر والانترنت دول لما ظهروا كانوا مش اي حد يكون عنده انترنت ومش اي حد يكون عنده كمبيوتر. بعد فترة بقى دلوقتي أي حد عنده كمبيوتر وإنترنت. يعني بالمثال بس بسيط يعني يوضح لك الإنترنت بقى عامل إزاي في حياتنا. أنت زمان كان يقول لك فاتورة مية وكهرباء وخلاص، وبالكتير أوي كان يبقى فيه غاز كمان. دلوقتي بقى لازم يكون عندك فاتورة مية وكهرباء وإيه وغاز وإيه، ولازم يكون عندك فاتورة نت، لازم تكون عامل حسابك على فاتورة النت. ده من ضمن الحاجات اللي أنت بتعمل حسابك فيها في إيه، في الشهر. فطبعا هو موضح لك هنا الكلاود والسحابه دي. ايا كان الكلاود من دلوقتي مش هنتطرق ليه اكتر، الكلاود ده هنتطرق ليه بعدين. بس الكلاود بالمختصر المفيد هو حاجه زي الدرايف اللي موجود عندك. هو عباره عن سحابه تخزينيه احنا بنخزن فيها البيانات، البيانات بتاعتنا من ضمن، بس البيانات مساحه التخزين دي ما تكونش عندي. ومن ضمن غير مساحه التخزين، على فكره في بعض الناس دلوقتي حاليا بقت بتستاجر بعض الاجهزه. يعني هو الجهاز بتاعه لا ما بيستحملش ان هو مثلا يشغل لعبه بجوده عاليه، فهو عايز يلعب اللعبه دي بجوده عاليه، بيروح يستاجر جهاز عن طريق كلاود ويبدا ايه، ويبدا يلعب اللعبه عن طريق الجهاز ده. طبعا لو احنا بقى جينا اتكلمنا واحنا بنتكلم، فطبعا عشان تنقل البيانات من الجهاز ده والجهاز ده يستقبلها والجهاز ده، يبقى احنا محتاجين ايه، سرعه عاليه. يجي هنا بقى دور ال 5 جي. ال 5 جي في العموم يعني، او ستلايت عشان برضو الاتصالات بتاعت ستلايت هي بتهدف لايه؟ اتصالات ستلايت هي بتهدف لانك تغطي مساحه كبيره جدا من العالم يعني. تمام، على فكره بيبعت كميه الاف الاقمار الصناعيه على الموضوع ده. بس ايا كان هنتكلم على 5 جي دلوقتي. ال 5 جي مش بس هو السرعه عاليه، لان زي ما قلت لك احنا لما بنيجي نتكلم كدعايه واعلان، هو احنا بنتكلم على ايه؟ بنتكلم على السرعه. لما اجي اشدك لحاجه اقول لك ده السرعه عاليه، ده مرتين ثلاثه، ده سرعته هتوصل ل1 جيجا، ده الكلام ده كله. ده انت هتحمل فيلم مش عارف قد ايه، 2 جيجا 3 جيجا في 3 دقايق وحاجات غريبه كده. فاحنا بنيجي نتكلم ده للشخص العادي، فاحنا هو مش هيفهم اللي احنا عايزين نتكلم من خلاله. فانما لو انت متخصص هتبقى فاهم ان في حاجات تانية اهم منها، مثلا الموثوقيه. تمام، الموثوقيه. ايا كان الكلمة بتاعت الموثوقية عشان بيتلخبط، يعني هي اللي هي ال- بلاش نقولها عشان بتلخبط. واحد لسانه بيبوظ كده هو بيقولها. المهم هي الموثوقية في العموم، تمام، يبقى نكتبها بعدين.
ال- الموثوقيه. فالموثوقيه دي معناها ايه؟ معناها ان انا اكون واثق في التعامل معاك، ان يكون مش هيحصل قطع في الاتصال ايا كان المشكله. هيكون عندي المقدره في اي وقت ان الاتصال ما ينقطعش، يعني حتى لو انقطع من هنا يتصل بهنا يروح. عارف انت كمجال اتصالات مثلا، ده اتكلمنا كمجال ابراج مثلا، ان انا لازم يكون مثلا عندي ايه، حاجه ايه، ستاند اب ان انا اشتغل عليها على طول. اول ما ده يفصل ده يتصل، واصلا انا بكون متصل مثلا على، وليكن ده شيء في اتصالات، بكون متصل مثلا وليكن ببرجين، فواحد بيفلت التاني بقى ايه، بكون انا موجود عليه على طول. وطبعا ده في ايه، ده في المجال بتاعنا في الايه، في الاتصالات. طبعا في حاجات تانية زي الليتنسي اللي هي التأخير بتاعك. طبعا لو التأخير زاد عن وقت معين في ال 5G ده هيعمل لك مشكلة. ده اللي احنا بقى بنتكلم عليه من خلال الكلاود، وان احنا بنبعت والكلام ده كله. واحد بيبعت مثلا جهاز والجهاز ده في امريكا، هل ينفع ان التأخير بتاعك يبقى قليل؟ يبقى احنا هنا بنتكلم على العاب، وبنتكلم ان التأخير هنا هيضايقك. تخيل بقى ان انا بكلمك، لا يا باشا، انت المشكله عندك مش في التاخير، يعني في مشكله اكبر من كده بكتير، ويعني وهتعمل لك مشكله اكبر من احنا اتكلمنا فيها دي. تقول لي ايه المشكله اللي هتعمل؟ ايه يا نهار ابيض، في مشكله بجد اكبر من احنا في مشكله اكبر. هي ايه المشكله الاكبر؟ ان احنا ال 5G مستهدف ليه مثلا ان يظهر في الفتره اللي جايه، وليكن السواقه. تمام، العربيات هيظهر العربيات ذاتيه القياده. ما ينفعش العربيات تبقى ذاتيه القياده ومتصله بالانترنت او متصله بالاقمار الصناعيه والاتصالات بتاعتنا والكلام ده كله، ان السرعه بتاعتنا تبقى قليله. يعني مش حكايه السرعه وبس، لا احنا عايزين سرعه عاليه في نقل البيانات عشان البيانات توصل من هنا لهنا، لا وكمان وقت اسرع في وصول المعلومه. طيب لو الوقت ده اتاخر، حضرتك ممكن يحصل حادثه في لحظه، لازم العربيه تاخد فيها القرار على طول. لو العربيه اتاخرت في اللحظه دي وما خدتش القرار، عندك مشكله عويص. انت حرفيا دي حياه بني ادمين، يعني حياه بشر، ما ينفعش ان انت تتغاضى عنها، او ان انت تقول دي هتبقى مشكله بسيطه. لا، دي مش مشكله بسيطه. طب لو جينا اتكلمنا يا عم دي مشكله بسيطه، في مشكله اعوص. احنا عايزين نعمل في بعد كده، احنا عايزين نعمل بعض العمليات عن طريق مثلا روبوت. الروبوت ده هيكون الارم بتوعه او الدراع بتوعه هيكونوا متصلين ببعض المستشعرات والكلام ده كله، وهيكون في دكتور. الدكتور ده موجود مثلا يكون في بلد تانية، والدكتور ده في الايه، هنتكلم في مجال الطب شويه، ميديكال. الدكتور ده هيبقى فين؟ هيبقى مثلا في امريكا، في دوله تانية، في انجلترا، في الكلام ده كله. والعمليه بتتم مثلا فين؟ في مصر. تمام. فاحنا ما ينفعش واحنا بنتكلم في اللحظه دي ان اي حاجه من الاحوال ان تبقى الموثوقيه قليله، يعني يحصل انقطاع في الاتصال. ما ينفعش باي حال من الاحوال ان يحصل تاخير في الوصول بتاع الايه، بتاع الاشاره. لازم الاشاره توصل بسرعه، لازم السرعه تبقى عاليه، لازم كل ده يكون عندي، لازم كل ده يكون متوفر. ما ينفعش. عشان كده واحنا بنتكلم ان الجيل الخامس ده يا جماعه هو مش مجرد جيل الاتصالات، مش مجرد زي الاجيال اللي قبل كده. كان الجيل الثالث مثلا لما طلع كان اكتر حاجه ثوريه فيه هي سرعته. بدأنا من الجيل الرابع نبدأ نشوف حاجات تانية غير السرعة أهم. بس مع الجيل الخامس هو ده مهمته. احنا بنظهر جيل خامس مش لمجرد ان احنا عايزين سرعة أعلى. خلاص، طب ما السرعة الحالية السرعة بتاعت ال 5G أو ال 5G في ال 5G برو، تمام، أو ال 5G برو الأدفانس، كل الناس دي، طب ما الناس دي السرعة بتاعتها تعتبر كافية في الوقت الحالي. تمام، يعتبر كافية، مش هنكدب على بعضينا. يعني انت لو خدت السرعه بتاعتك كمان كامله مثلا، ممكن السرعه دي توصل في بعض الاحيان. ما في ناس حاليا موجود اللي هو آه اللي هو الاب بتاعك اللي هو مثلا يقول لك اب 30 والحاجات دي كلها. طب ما في اب 70، في 100. طب هل انت واحد بيحمل 100 ميجا والحاجات دي كلها، 100 ميجا باي بت، تمام، كل الحاجات دي كلها، هل واحنا بنتكلم في اللحظه دي هل دي مش كافيه بالنسبه لك مثلا؟ يعني في ناس بتشتغل ب 10 ميجا والله والسرعه كافيه، وبيحمل افلام وبينزل وبيساوي وكل حاجه، تمام. بتاخد وقت اكتر بس كافيه بالنسبه لك. فايه بقى اللي هو فكره انا لا انا عايز والله الفيلم ده انا بحمله في ساعه. هو مثلا فيلم جيجا 2 جيجا 3 بحمله في ساعه، انا عايز احمله يا عم ما تحمله في ساعه. ما انت لو قعدت اتفرجت عليها تاخد الوقت ده، وبعدين ما تحمله في ساعه عادي، مش هيحصل مشكله. في حاجات بتحمل اسرع كمان، يعني في ناس عندها سرعات اعلى.
في ناس الفايبر وصل عندها طبعا فالسرعات بقت اعلى. تمام. فطبعا المشكله مش في كده، مش في السرعه بس. فاحنا ال 5G كتكنولوجيا جايه في المستقبل حاليا متركز على السرعه بس حاليا، عشان ما نكدبش على بعضينا. وحاليا مع بدايه ظهوره هيبدا يظهر مع السرعه بس، هي اهم حاجه فيه. تمام. مع بدايه ظهوره هتبدا السرعه بس هي اللي تظهر، لانه كمان ممكن يبدا ان هو ما يبقاش ايه، مش ستاند الون. يعني مش ستاند الون يعني اللي هو مش معتمد على نفسه، يعني في كور 5G وكل حاجه 5G، لا هو ممكن يبقى معتمد كمان على ال 4G اللي قبله. فبالتالي مش هيبقى فيه كل المميزات اللي احنا اتكلمنا عليها دي متاحه في الاول لما هيبدا بدايه ظهوره. لكن بعد كده ان شاء الله ال 5G كتكنولوجيا هيبقى تكنولوجيا ثوريه بالنسبه لحاجات كتير يعني. فاحنا كده نبقى اتكلمنا عن ايه. اول حاجه هو ايه، المجال بتاع الاتصالات الخاص عندنا. هنبدأ نخش في الجزئية التانية، بس يفضل ان انا عشان ما يبقاش الفيديو مطول هنبدأ نحاول نقسم الفيديوهات، ان احنا نقول ايه كفاية كده على الفيديو ده. فاحنا هنحاول نقسم ايه الفيديوهات، فكفاية كده حاليا على الفيديو ده، ونبدأ نسجل فيديو جديد على الجزئية التانية اللي احنا هنتكلم عن ايه، عن خلال اللي هو دور هندسة الاتصالات في الحياة اليومية بتاعتك. الحياة اليومية بتاعتك بقى نبدأ نتكلم من خلالها.